مش هتقدر تكمل معانا، للأسف هنستغنى عنك. دي واحدة من أسوأ العبارات اللي ممكن موظف في أي شركة يسمعها، إنك تفقد فجأة وبدون مقدمات عملك اللي هو غالبا مصدر دخلك الثابت والوحيد. ده بيعرضك لألم نفسي شديد وبيحط عليك ضغوط كبيرة، خصوصا لما تحس إنك ملكش ذنب، ما عملتش حاجة تستحق تفقد وظيفتك بسببها. ولكن اللي كتير مننا مش واخدين بالهم منه هو إنك مش شرط تعمل حاجة غلط علشان يتم تسريحك أو الاستغناء عنك. انت ممكن تكون موظف ما حصلتش ومفيش زيك، بس ظروف الشركة اتغيرت. الكلام ده ينطبق بشكل أساسي على الشركات العامة وتحديدا الشركات المدرجة في البورصة، وده لأسباب هنعرفها كمان شوية. المهم في الشهور الأخيرة قرينا وسمعنا عن شركات كتير بتسرح أعداد كبيرة من الموظفين بتوعها لأسباب مختلفة. واحدة من أبرز الشركات اللي مشيت في السكة دي كانت شركة النقل الجماعي العربية الشهيرة سويفل. سويفل أعلنت قبل 3 أسابيع تقريباً استغنائها عن ما يقرب من تلت موظفيها، وده أثار حالة من الصدمة والجدل في السوق، خصوصاً وإن الشركة لسه كنا بنحتفل بيها في نهاية مارس اللي فات لما تم إدراجها في بورصة ناسداك الأمريكية. غياب المعلومات الدقيقة خلى خطوة التسريح مثيرة للجدل، خصوصاً وإن الشركة في بيانها اللي أعلنت فيه عن التسريح ما وضحتش أي أسباب أو تفاصيل غير إن الشركة بتاخد الخطوة دي في إطار سعيها لتحقيق الربحية السنة الجاية. وده خلى الناس تسأل أسئلة أنا شايفها منطقية جدا ولازم تتسأل، زي مثلا السؤال اللي بيقول هو إيه اللي حصل بالظبط؟ هل إدارة سويفل صحيت الصبح فجأة لقت نفسها محتاجة تحقق الربحية في 2023؟ هي الخطة الأساسية مش كانت تحقيق الربحية في 2024؟ وليه الاستغناء عن الموظفين دول بالذات؟ وبعدين هي الشركة أصلاً ليه بتخسر؟ و445 مليون دولار اللي جمعوهم السنة اللي فاتت راحوا فين؟ وبعدين تعالى هنا، هي سويفل منين بتسرح الموظفين بتوعها علشان تحقق الربحية السنة الجاية؟ ومنين كل شوية بتشتري شركة؟ وشارية لحد دلوقتي 5 شركات، يعني في فلوس للاستحواذات ومفيش فلوس لمرتبات الموظفين؟ الأسئلة دي كلها وغيرها علشان نجاوب عليها ضروري يكون عندنا معلومات، والمعلومات دي بعضها الناس تعرفه وأغلبها محدش يعرفه. في حلقة النهاردة هتعرفوا معلومات عن سويفل يمكن بتسمعوها لأول مرة، وبعض أهم المعلومات دي من مصادر جوه الشركة نفسها. الحلقة دي مهمة جدا مش بس لأي حد مهتم بسويفل، وإنما كمان للناس اللي بتحب البورصة ومهتمة بسوق الأسهم وحكاياته اللي ما بتخلصش. ما تنساش تشترك في القناة علشان تشوف كل حلقاتنا. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية مجرة اللي بتوعدكم بأفضل محتوى عربي على الإنترنت من خلال اشتراك موحد بيضمن لك الوصول لمقالات وفيديوهات ومقالات صوتية في منصات زي هارفارد بيزنس ريفيو بمواضيعها عن الإدارة وتطوير الذات، ونفسيتي عن الصحة النفسية، وMIT تكنولوجي ريفيو عن التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي، والعلوم للعموم اللي بتخلينا نفهم عالمنا وصحتنا بطريقة علمية مبسطة وغيرها. كل منصات مجرة بتساعدكم في النمو مهنيا وشخصيا وفي المعلومات اللي بتحتاجوها بالحياة اليومية. لينك الاشتراك في مجرة هتلاقوه في وصف الفيديو وتعليقات فيسبوك. في 31 مارس اللي فات بدأ تداول سهم شركة سويفل في بورصة ناسداك الأمريكية، وفي الحقيقة اللحظة اللي تم فيها ضرب جرس الافتتاح علشان يبدأ التداول على سهم سويفل كانت لحظة فخر لكل العرب. لأول مرة في التاريخ بنشوف شركة ناشئة عربية قيمتها بتتجاوز $1 مليار بيتم إدراجها في بورصة التكنولوجيا الأمريكية الأضخم والأكبر من نوعها في العالم. ولكن مع الأسف الشركة كان حظها سيء جدا في توقيت دخولها البورصة، ظروف السوق ما خدمتهاش، والحظ السيء ده تجلى بشكل واضح قبل 24 ساعة تقريبا من بدء التداول على السهم. قبل طرح السهم بيوم واحد وتحديدا يوم 30 مارس اللي فات حصل اجتماع للمساهمين بتوع شركة كوينز جامبت. الاجتماع ده كان فيه اخبار مش حلوة. طبعا هتسألني ايه هي الاخبار اللي مش حلوة، وايه شركة كوينز جامبت دي اصلا، وايه علاقتها بالموضوع؟ وعلشان اجاوبك على السؤالين دول لازم نرجع بالحكاية خطوة لورا، لأنك لازم تعرف الأول إزاي سويفل دخلت ناسداك أصلا. أنا كنت شرحت القصة دي قبل كده في حلقة سويفل في البورصة الأمريكية، تقدروا تشوفوها من هنا، ولكن هراجع معاكم المعلومة دي بسرعة لأنها مهمة جدا. بصوا يا جماعة، سويفل ما دخلتش البورصة الأمريكية بالطريقة الطبيعية اللي احنا نعرفها أو متعودين عليها في البورصات العربية. يعني في العادة أي شركة عاوزة تطرح نفسها في البورصة بتمشي في السكة بتاعة الاكتتاب العام الأولي المباشر، من خلال إنها بتعين مدير اكتتاب علشان يبدأ يدير العملية، من خلال إنه بيسمح للمستثمرين سواء الأفراد أو المؤسسات
بالاكتتاب على السهم قبل ما يتم الاستقرار بشكل نهائي على سعر نهائي للطرح بعد تغطية الاكتتاب بنسبة 100%. وبمجرد ما الاكتتاب يتم بنجاح يبقى كده ألف مبروك، دخلت الشركة البورصة وبقت شركة مساهمة عامة. هي دي الطريقة الطبيعية اللي نعرفها، بس مش هي دي الطريقة اللي سويفل دخلت بيها البورصة. سويفل دخلت البورصة من خلال حاجة اسمها سباك Special Purpose Acquisition Company أو شركة استحواذ ذات غرض خاص. النوع ده من الشركات فكرته بسيطة جدا. باختصار دي شركة مجموعة من المستثمرين أو الخبراء بيأسسوها على الورق علشان يستحوذوا من خلالها على شركة تانية. بعد ما بيأسسوا شركة السباك بتاعتهم، المستثمرين أو الخبراء دول بيروحوا البورصة ويعملوا فيها اكتتاب عام أولي، وبيقولوا للناس احنا بنفكر نشتري شركة ما في مجال معين احنا بنفهم فيه، لسه مش عارفين ايه هي الشركة اللي هنشتريها أو هنستحوذ عليها، بس هنلاقي شركة نشتريها قريب. اللي عاوز منكم يشاركنا في الشركة دي يقدر يشتري وحدات أو أسهم في السباك. الاكتتاب ده لو تم بنجاح والناس في البورصة اقتنعت بكلام مؤسس الشركة ووثقت فيهم وفي خبراتهم، بتبقى كده شركة السباك شركة مدرجة في البورصة. الفلوس اللي الشركة دي لمتها من المكتتبين اللي شاركوا في الاكتتاب على وحداتها بتحطها في تراست اكاونت في البنك، وبتبدأ تدور على شركة تشتريها بالفلوس دي. أول ما بتلاقي شركة تشتريها بتقوم عاملة معاها عملية اندماج، وبما ان الشركة المستحوذة اللي هي السباك مدرجة بالفعل في البورصة، الشركة المستحوذ عليها بتبقى هي كمان بالتبعية مدرجة في البورصة. وده بالظبط هو اللي حصل مع سويفل. القصة بدأت في يناير 2021. في الوقت ده مجموعة من سيدات الأعمال بقيادة الأمريكية فيكتوريا جريس أسسوا شركة سباك اسمها كوينز جامبت جروث كابيتال وطرحوها للاكتتاب في البورصة، وقالوا للناس هناك احنا هنجمع فلوس علشان نشتري شركة في مجال التكنولوجيا. المهم كوينز جامبت باعت في الاكتتاب ده 34 مليون و500 ألف وحدة أو سهم. الوحدة كانت ب$10، يعني كده لموا من الناس في البورصة 345 مليون دولار. الشركة أخدت الفلوس من الناس وحطتها في البنك في تراست اكاونت، وبدأت تدور على شركة تكنولوجيا تشتريها بالفلوس دي. الجماعة في كوينز جامبت فضلوا يدوروا يمين وشمال لحد ما لقوا شركة سويفل، والطرفين اتفقوا مع بعض في أواخر يوليو 2021. الاتفاق كان على إن سويفل هتندمج مع كوينز جامبت من خلال إنها هتبيع لها ما يقرب من تلت الشركة مقابل 445 مليون دولار. كوينز جامبت هتدفع منهم 345 مليون دولار اللي هو كل المبلغ اللي شايلاه في البنك، ومستثمرين كبار تانيين هيدفعوا 100 مليون دولار عن طريق حاجة اسمها Private Investment in Public Equity أو استثمار خاص في أسهم عامة، أو زي ما بيقال عليها اختصارا بايب. الاتفاق ده زي ما قلنا كان في يوليو السنة اللي فاتت. من يوليو لحد نهاية مارس 2022 سويفل ما لمستش ولا دولار من ال 345 مليون دولار. طب ازاي؟ وكلام عيال؟ بص يا سيدي، علشان تكون معايا في الصورة، عملية الاكتتاب العام من خلال السباك بتمر ب3 مراحل. المرحلة الأولى هي تأسيس السباك وطرح الوحدات بتاعتها للاكتتاب العام. الوحدة ب$10، وده كوينز جامبت عملته في يناير 2021. المرحلة الثانية هي بحث إدارة السباك عن شركة ناشئة تستحوذ عليها وتتفاوض مع إدارة الشركة الناشئة دي على تفاصيل الصفقة، والمرحلة دي كوينز جامبت أنجزتها مع سويفل في يوليو 2021. فاضل بقى المرحلة الثالثة والأخيرة والأهم، وهي مرحلة الدي سباك ترانزاكشن. في المرحلة دي الطرفين بيقفلوا الاتفاق اللي ما بينهم، يعني بينفذوا عملية الاندماج بشكل رسمي علشان تبقى الشركة المندمجة شركة مدرجة في البورصة. بس قبل ما الصفقة تتنفذ لازم طبعا أصحاب المصلحة يوافقوا الأول، والطرف الأهم هنا هو الطرف الشاري. إدارة كوينز جامبت اختارت سويفل لأنها شايفة إنها شركة واعدة وبتنطبق عليها المواصفات المطلوبة، بس ده ما بيديهاش الحق إنها تنفذ الصفقة بدون ما ترجع للمساهمين بتوعها. علشان صفقة الاندماج دي تتم لازم المساهمين اللي بيملكوا الوحدات بتاعة السباك اللي دفعوا 345 مليون دولار يوافقوا عليها. طب هنعرف ده ازاي؟ ببساطة هنعمل اجتماع يوم 30 مارس 2022. كوينز جامبت عملت اجتماع للمساهمين بتوعها. في الاجتماع عادة إدارة السباك بتسأل المستثمرين سؤالين 2 رئيسيين. السؤال الأول هو موافقين على الصفقة ولا لأ؟ والسؤال ده أغلبية المساهمين في كوينز جامبت جاوبوا عليه بالإيجاب، أيوة موافقين على الاندماج، علشان كده الصفقة تمت بالفعل. بعد كده بقى بيجي دور السؤال الأهم اللي الكل بيخاف منه، والسؤال ده بيقول ببساطة هتكمل معانا يا مساهم يا ابن الحلال ولا هتسترد فلوسك؟ وهنا كانت الصدمة. وقبل ما أقولك إيه هي الصدمة اللي حصلت خلينا أوضح لك مغزى السؤال أو معناه.
بص يا سيدي، السباك فيها ثغرة خطيرة اسمها ريدمشن اوبشن أو خيار الاسترداد، وده باختصار حق المساهم في استرداد القيمة الاسمية للوحدات اللي بيملكها قبل ما الصفقة تتم، لأن بمجرد ما الصفقة تتم المساهم بيفقد الخيار ده للأبد. وخليني أضرب لك مثال علشان أقرب لك الصورة أكتر. أنا دلوقتي كأشرف عجبني كلام كوينز جامبت أثناء الاكتتاب بتاعها، وعلى هذا الأساس اشتريت منهم 1000 وحدة ب$10,000. كوينز جامبت اللي لمت فلوس مني ومن غيري راحت اتفقت مع سويفل، وبعدين دلوقتي جايه تسألني احنا هنستحوذ على سويفل، هتكمل معانا ولا هتسترد فلوسك؟ قلت لهم لا، مش هكمل، انا عاوز فلوسي. في الحالة دي كوينز جامبت هترد لي فلوسي، وبالتالي الفلوس اللي سويفل هتاخدها من كوينز جامبت هتقل بمقدار $10,000 بتوعي. دي صورة مصغرة من اللي حصل في الواقع في حالة كوينز جامبت وسويفل. كوينز جامبت لما قعدت مع المساهمين بتوعها في 30 مارس علشان تاخد موافقتهم على صفقة الاندماج مع سويفل، 85% منهم طلبوا استرداد فلوسهم من أصل $345 مليون. كوينز جامبت جمعتهم من المستثمرين ما فضلش غير $53 مليون تقريبا. هو ده المبلغ اللي فضل بعد ما كل اللي عاوز يسترد فلوسه ويفعل خيار الاسترداد عمل ده. كده في حوالي $292 مليون طاروا من سويفل. وعلى فكرة المعلومة دي مش سرية أبدا، سويفل أعلنت عنها في بيان موجود على موقعها الإلكتروني في نفس اليوم اللي بدأ فيه التداول على سهمها في ناسداك، ولكن الناس كلها انشغلت بخبر الإدراج ومحدش انتبه للتفصيلة المهمة دي. التمويل بتاع كوينز جامبت صفصف في الآخر زي ما قلنا على $53 مليون تقريبا، نحط عليهم $111.5 مليون جايين للشركة من استثمارات مباشرة من مؤسسات استثمارية كبيرة عن طريق البايب. يبقى كده إجمالي الفلوس اللي سويفل حطت إيدها عليها في إطار صفقة الاندماج هو $164.6 مليون. طبعا هنا في سؤال بيطرح نفسه بشدة لدرجة إننا ما ينفعش نتجاهله أو نتجاوزه، وهو إيه سبب معدل الاسترداد الضخم ده؟ يعني إيه اللي يخلي 85% من المساهمين في شركة السباك كوينز جامبت يفعلوا خيار الاسترداد ويسحبوا فلوسهم؟ هل في مشكلة ما في سويفل خوفتهم؟ في الحقيقة في سببين ورا معدل الاسترداد الضخم ده. السبب الأول هو إن ده الطبيعي في صفقات السباك، عادي بتحصل يعني. مجلة ييل جورنال اون ريجوليشن الصادرة عن كلية الحقوق في جامعة ييل نشرت دراسة تحت عنوان A Sober Look at SPACs، نظرة واقعية على السباكس أو شركات الاستحواذ ذات الغرض الخاص. في الدراسة دي الباحثين كانوا مركزين على معدلات الاسترداد اللي بتحصل في شركات السباك بعد ما الإدارة بتعلن اسم الشركة اللي ناوية تستحوذ عليها أو تندمج معاها. المهم شركات السباكس اللي الدراسة شملتها كان متوسط عمليات الاسترداد فيها 58% تقريبا، وأكتر من تلت الشركات دي كان معدل الاسترداد فيها أعلى من 90%، يعني أكتر من 90% من المستثمرين انسحبوا منها. موقع باز فيد الأمريكي على سبيل المثال أكتر من 94% من المساهمين في السباك اللي اندمج معاها في ديسمبر اللي فات استردوا أموالهم. شركة البث الموسيقى العربية المعروفة أنغامي في بداية مارس اللي فات دخلت بورصة ناسداك هي كمان. أنغامي دخلت البورصة من خلال الاندماج مع شركة سباك اسمها فيستاس ميديا اكوزيشن كومباني، يعني بنفس الطريقه بتاعت سويفل. المهم اثناء تقفيل الصفقه وقبل طرح الشركه للاكتتاب 98% تقريبا من المستثمرين في السباك او فيستاس ميديا انسحبوا واستردوا فلوسهم. ومن هنا ننتقل للسبب الثاني ورا معدل الاسترداد الضخم اللي حصل في صفقه الاندماج بتاعت سويفل. سويفل يا جماعه حظها كان سيء جدا، لان التي سباك ترانزاكشن او تقفيل صفقه اندماجها مع كوينز جامبت حصل في أسوأ وقت ممكن، وخلينا أوضح لكم ليه. في البورصة أو في سوق الأسهم اللي بيحرك أسعار الأسهم بشكل أساسي هم حاجتين اتنين ملهمش تالت: الفاندمنتالز أو الأساسيات بتاعت الشركة، والإنفستور سنتيمنت أو مزاج المستثمرين. في حالة سويفل الأساسيات بتاعت الشركة في السنة الأخيرة ما اتدهورتش، بالعكس اتحسنت، لأن عامل الوقت أصلا في صالح الشركة زي ما هوضح لكم كمان شوية. يعني باختصار ما نقدرش نقول إن عمليات الاسترداد سببها تدهور أساسيات الشركة، أو إن المنسحبين شافوا إن سويفل شركة بترجع لورا أو أحوالها بتتدهور. وده ياخدنا للعامل التاني اللي بيأثر في حركة السوق، وهو مزاج المستثمرين. باختصار يا جماعة في حالة من التشاؤم والخوف بتسيطر على الأسواق العالمية بشكل عام والسوق الأمريكي بشكل خاص خلال الشهور الأخيرة. الرابطة الأمريكية للمستثمرين الأفراد في الولايات المتحدة بتعمل كل أسبوع استطلاع رأي بتسأل فيه المستثمرين الأفراد في السوق الأمريكي عن توقعهم لاتجاه السوق
خلال ال6 شهور الجايين. المهم في الاستطلاع اللي الرابطة عملته في الأسبوع المنتهي في 13 إبريل اللي فات، كان 15.8% بس من المستثمرين هم اللي شايفين إن السوق هيرتفع خلال ال6 شهور الجايين، ودي أقل نسبة تفاؤل بمستقبل السوق خلال آخر 20 سنة. باختصار المستثمرين خايفين ومش متفائلين بأداء سوق الأسهم في المستقبل القريب، وكتير منهم بيفضل إنه يحتفظ بفلوسه كاش. والسبب الرئيسي ورا خوف المستثمرين هو رفع الفيدرالي الأمريكي لسعر الفايدة من ناحية، وشبح الركود اللي بدأ الكلام يكتر عليه مؤخرا من ناحية تانية. علشان كده المستثمرين بدأوا يسحبوا فلوسهم من استثمارات كتير ويحتفظوا بيها في صورة الكاش. في ظل الظروف دي شركة زي سويفل هتعاني أكتر من غيرها علشان ترضي المساهمين الحاليين اللي بيملكوا سهمها المدرج بالبورصة، وهتعاني برضه علشان تجذب مستثمرين لو قررت تعيد طرح جزء من أسهمها في السوق. طب ليه هتعاني؟ ببساطة لأن الشركة بتخسر. سويفل يا جماعة شركة ناشئة، والشركات الناشئة زي ما انتم عارفين بتحتاج سنين علشان تتحول للربحية. أمازون على سبيل المثال اللي اتأسست سنة 1994، أول سنة تقدر تحقق فيها ربحية كانت سنة 2003، يعني بعد 9 سنين تقريبا من تأسيسها. سويفل كانت مخططة إنها توصل للربحية في 2024، يعني بعد 7 سنين بس من إنشائها. دي كانت خطة الشركة لحد نهاية الربع الأول من السنة اللي احنا فيها دي 2022. بعد كده كل شيء بدأ يتغير. إدارة سويفل شافت إنه في ظل ظروف السوق الحالية من شبح ركود تضخمي هيضرب الاقتصاد العالمي ورفع الفيدرالي لأسعار الفايدة، فهي لازم تحقق الربحية في أسرع وقت ممكن. وده باختصار لأن السوق مش هيصبر عليها لحد 2024، والمستثمرين حاليا مش مهتمين أبدا إنهم يحطوا فلوسهم في شركة مش بتحقق ربحية. علشان كده الشركة قررت إنها تغير خططها وتعدل نموذج أعمالها بحيث تكون قادرة تحقق ربح السنة الجاية اللي هي 2023. طب هتعمل ده إزاي؟ علشان نفهم النقطة دي ضروري نعرف سويفل شغالة إزاي أساساً أو بتكسب إزاي. نموذج الأعمال بتاع سويفل قائم على نوعين من الخدمات. النوع الأول هو خدمات البي تو بي أو بيزنس تو بيزنس، ودي باختصار هي الخدمات اللي سويفل بتقدمها للمؤسسات والشركات سواء في صورة خدمات نقل أو ترخيص للتكنولوجيا. الجزء بتاع البي تو بي ده بيكسب بالفعل وبيدخل للشركة إيرادات شهرية بتقترب من 5 مليون دولار، والجزء ده كان بيمثل لحد وقت قريب ما بين 50 ل 60% من عمليات الشركة. النوع الثاني بقى هي خدمات البي تو سي أو البيزنس تو كونسيومر، ودي هي الخدمات اللي الشركة بتقدمها لك كمستهلك فرد من خلال أتوبيسات النقل الجماعي اللي بتطلبها عن طريق التطبيق بتاعهم علشان تنقلك من مكان للتاني، ودي الخدمة اللي كلنا نعرفها تقريبا. أعمال البي تو سي بتاعت سويفل بتخسر في معظم الأسواق باستثناء مصر وباكستان. المشكلة بقى هي إن خدمات البي تو سي اللي كانت بتمثل لحد وقت قريب من 40 ل 50% من عمليات الشركة، الخسائر بتاعتها بتبلع المكاسب بتاعت البي تو بي، وبالتالي الشركة في النهاية بتحقق خسائر أو صافي دخل سالب. ده وضع إدارة الشركة عاوزة تغيره في أسرع وقت للأسباب اللي شرحتها من شوية. وبناء على ما سبق سويفل أعلنت في 30 مايو اللي فات خطتها اللي صدمت ناس كتير. أبرز ملامح الخطة دي باختصار هي إن الشركة هتركز أكتر على عمليات البي تو بي وهتديها مساحة أكبر على حساب عمليات البي تو سي اللي قررت إنها تقلل حجمها بسبب خسائرها. الخطة الحالية بحسب اللي عرفناه حصريا من إدارة سويفل هي إن التقسيمة المستهدفة لعمليات الشركة خلال الفترة الجاية هي 70% بي تو بي و30% بي تو سي. سويفل قررت برضو إنها هتستمر في تقديم خدمات البي تو سي في الأسواق اللي بتكسب بس، وتحديدا مصر وباكستان، وفي نفس الوقت هتوقفها في الأسواق اللي الخدمات دي خسرانة فيها. وقالوا كمان إنهم ناويين يعتمدوا بشكل أكبر على الأتمتة في تنفيذ بعض الوظائف والمهام. خطوة الأتمتة مع خطوة الخروج من بعض أسواق البي تو سي اترجموا فورا في صورة تسريح عدد كبير من الموظفين اللي للأسف ما بقاش لهم دور في الشركة بعد الهيكلة الجديدة. سويفل أعلنت إنها هتستغنى عن 32% تقريبا من الموظفين بتوعها، أغلب الناس اللي تم الاستغناء عنهم من الإمارات وباكستان. الخطوات دي كلها إلى جانب إجراءات تانية ممكن توفر للشركة حوالي 100 مليون دولار، ومن المفترض إنها تساعد الشركة على تحقيق الربحية السنة الجاية. واحد مركز بقى يقول لي طب يا أشرف، هو ما كانش الأفضل طالما الشركة بتخسر توفر فلوسها لنفسها بدل ما تروح تفرتكها في عمليات الاستحواذ اللي نفذتها في السنة الأخيرة؟ أقول لك سويفل ما دفعتش فلوس في الشركات اللي استحوذت عليها، هي اشترتها
باتفاقات تبادل أسهم، يعني ادت أصحاب الشركات دي تمنها أسهم في سويفل. وده غير إن الشركات دي كلها تقريبا بتدعم خدمات البي تو بي اللي بتكسب الشركة بالفعل. دي كانت قصة سويفل اللي شغلت بعض أهم مساحات المال والأعمال الأسابيع اللي فاتت. وعندي سؤال لحضراتكم بعد توضيح النقاط اللي فاتت، من وجهة نظركم هل قرار سويفل الاستغناء عن تلت موظفيها كان ممكن تجنبه بأي شكل حتى مع وجود الأسباب اللي فاتت دي كلها، ولا موجات الاضطرابات الاقتصادية العالمية الحالية كانت أعلى منها؟ هتابع إجاباتكم في التعليقات. وفي النهاية يا ريت لو عجبتكم الحلقة تعملوا لايك وشير، وأهم حاجة تحكوا لأصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا، وطبعا تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش علشان تشوفوا كل حلقاتنا. سلام.